حبايب ديالنا، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير، مزيانين؟ نتمنى الله تكونوا كاملكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا ان شاء الله في الفيديو هذا. المهم ما ديرش لي وحش فيا. هذا الفيديو ديالي ماشي ديالك، يلا كمل. والله الا شوية راسي كيحرقني مع الروح، مع هاد الضرب دايز على كل شيء. الصراحة ما خلقش دار باش برشا فيها شي واحد مطيح. والله الا من البارح فيا يتقفقي في هذا البارد، الرواح، السخانه، المهم مساليه والله الا. ايوا دابا ان شاء الله يا ربي مع كاينين الوالد كان مجموعين، ايوا نشاركوا معكم القضاء ديالنا اللي غنحضروه ان شاء الله. غنحضروا واحد البايله. من هنا عاوتاني كنشكر جميع المتتبعين اللي كيقولوا لكم الحق في العائلة كامله. لا المهم كل شيء، يعني المشاهدين لا داخل الوطن ولا خارج الوطن. المهم نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير، وخليكم مع عزيزه ونبداو معكم بالمقادير. السلام عليكم الخوت، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير، مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير والصحة جيدة يا ربي. شكرا بزاف اللي خطاكم علينا، فيديو جديد ونهار جديد. الدويرات خيط وحشنا، ما كنغيبوش يعني، حنا دائما وحشين. ومع وصال الله يكبر بيهم. دابا عاد وجد لنا الغدا وغنشاركوه معاكم. هي قال زعما عيانه ما فيها، قلنا والله تصور. والله صراحة والله ما كنت بنصور، بنقيو الغدا صافي ونوض نتغداو. ايوا يا عزيزه. طيب طيب. غنطيبو. المهم دابا ان شاء الله نعدل واحد الفايله ديال الحوت، مع كان عندي الحوت في الثلاجة. واخا صراحة الحاجة اللي ناقصه هي الكروفيت الحيده، يعني باقي بالقشور ديالو باش كيجي من فوق. شنو عندك تما؟ ماشي ضروري يا وصال. ما كاينش. هنا عندي كما كتشوفوا هذه ليكسيبيه، وهذا كامبا، وهنا بزروق ولا بزرود باش كيقولوا. بزروق. المهم. كل واحد كيفاش وهنا تسميه. عاوتاني كاين الكرامة، راه هو فين هو. غتقطع. باقي يلاه غنقطعوه كما كتشوفوا. ايوا صافي، حق قلت واحد الليمونه من الثلاجة، والفلفله والبصله وورق الغار والمعدنوس، واحد الربطه المعدنوس والكزبر والجلبانه. صافي ونتغداو ان شاء الله. اول حاجة غنطبق هي البصله باش غنرجعوها تشحر هي والفلفله. ديك الساعة عاد كنبقى نطيح داك الحسن، غنطيح كلشي مع بعضو دابا. والرز، الرز هو هذا ديال البيضة، يعني ديال اسبانيا، هذاك جاتو لي سهيلة، شكرا لها بزاف الصراحة. ايوا صافي هادشي اللي كاين. حنا زيد لي هذاك الكالامار ماشي السيبيه. لا هذا السيبيه. الله الا زيد لي، حيتاش الكالامار من كيطيب يولي قليل بزاف ضعيف. السيبيه كتبقى ملحمة. كتبقى شوية. كاينه ديك الغليطه. كاينه الرقيقة. وكاينه الرقيقة. الغليطه كتباع ملي كيكون الطروفه طوالي. هذه لا الرقيقة احسن. حدا مطيشه، مع مطيشه لتحت الليمون. كتعمل شي فيها وصال مطيشه وهذا مطيشه الحك. لا والو. كنعمل انا فيها واحد نص معلقه مطيشه الحك ومطيشه محكوكه. لا انا كنعدلها هي دائما. حمضان مكمول. الليمون. الليمون كنسخن لي غدوه من الاثنين وجابوا انا صحابي ما جابوش، مع مروه هي اللي كتستفت الخضرة في الثلاجة. وتجي هاد الاثنين هذاك بلاصتو. هذاك الموضع ديالو. تبارك الله عامرة بالماء، كل جلده رقيقه كتكون عامرة بالماء. جبت هاد الطاجين الكبير الصراحة هو اللي هذا تبارك الله ويلا يكفينا. وكنت عندي بك الكبير اخر عقص عليه. ما عزيتش يا وصال، ما عزيتهاش. الا ما نشوف. ويصل الحوت تبارك الله كثير، شوف شي طاجين كبر منه والله. وهذا غنعمروه عامر، ولكن من هنا هذا حنا هما. لا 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 لا، تكون هانيه البايله، ما غيبقاش حسه، تكون هانيه واخا تبقى حتى الغدا، واخا تبقى. الطاجين كثر من هذا. لا دير الطاجين اللي كبر. الطاجين كبير. المشكل هذاك ما يقدنيش هنا، كان عندنا جوج درجات. لا، لا. بصح. تبارك الله الا عمر لا. هذا كافي. يلا سير. قلت هي. معلقه الزبدة باش تذوب، زيت رومية ولا زيت بلديه كان اللي بغيتو. فنين هذوك ساهلين، احسن من القراعي، احسن من الا واعرين. سيدي كتبان ما كتبقاش، كترجع شوية. ونعدلو ورق سيدنا موسى. شحال هذيك اللوحة خديتيها وصال؟ هذه 35 فرنك. وهذاك الثمن ديال من ايكيا. لوحة، واش من لوحة؟ غزاله. حق الله كان عندي الصراحة واعر. كتهنيك اللوحة كبيرة عريضة، كتهنيك كمان. قطع. البيتزا، الخضر، كلشي كلشي. كيعالجوا واحد الموس انا باش انا ما فطنتش، قالت لي طلعت نجري نحيد الملاطي الفوق. هي فتحت لها الباب. سعاد. واحد عليك كيسمع تبدل في السطح. زيالو شي شفر. خلاص كلشي غادي الشيطان. ما يعيب. فين غيدخل؟ هادو الشفار ما يعيب. الجهة اللي جاز مني غتشبروا الكاميرا. الكاميرا يعطي الصوت. عندي كاع الصويه. العطريه ديال الحوت. الثومه الغبرة، يعني الثومه يخلي عندنا، ولكن صراحة انا كنفضل الثومه الغبرة احسن. ما كتكونش مجهده. كتكون واعرة الصراحه، حتى المذاق كتعطي المذاق واعر. كيكون احسن. حتى البصله حتى هي بودر كتكون زوينة. كترى برا كيستعملوا هاد التوابل اللي كتكون جافة. كلشي جاف. البزار كنعدو شوية بالزيادة. كركم. شوية ديال التحميره. كديري فيها الخرقوم الصطناعي. ملون. ملون. احسن حاجة. كتعجبني البايله في راسك كتبقى في هما كيقولوا الخرقوم هذا ضروري الملون باش كيعطي اللون. اي، ولكن انا الصراحة كتعجبني البايله تكون بلا ملون، يكون في تبقى باش يبقى ديك المذاق ما ديال تجيش صفرا لا جا فيها المذاق مزيان ولا كلشي. كيعجبني الرز يبقى في لونه وداك الحوت يبقى في اللون ديالو، ما نبغيش بايله تكون صفرا، فهمت؟ كتجي احسن. يجيو مدهبين هذوك اللي ما خصش يجيو. هذوك اي، هذوك هي ما يمكنش عمل شي الجداد بويض. بويض ما يمكنش، هذوك ضروري الدجاج محمر في خصهم يجيو حمر. خصهم يكونوا محمرين. ذهبي. ذهبي. الغدا صيفي خفيف وظريف. الغدا صيفي خفيف وظريف. مثل السبيه والكرامر مع بعض. انتم عارفين السبيه ما فيهاش المذاق، ما كتعطيش المذاق، يعني غير الحوت بصح. وصافي. اما الكرامر هي اللي كتعطي الصراحة المذاق، لكن اي حاجة عاد الثوم. درتي الخرقوم البلدي تما ياك؟ ضروري. هو اللي كيعطي اللون عاوتاني. هو اللي كيعطي شوية د اللون. الصراحة كيما قلتي الحوت زايد. كيعطي هذيك. وقيلا كنجيب طاجين. انا قلتها لك، انت رجعتي. قلت لها الحوت تبارك الله تما الخير ديال الحوت. جيبي المقله الكبيرة واخا كيشط حتى الغدا كتجي بنينه، كتكون باردة هي اصلا بلا ما هي اصلا كتكل باردة. لا مشيت تجيبوا لي طريق. غنطيح الجلبان. بزروق بزروق. بزروق. بزروق هو الاخراني. انا نقولوا بزروق. شوف عقلو صافي. تبارك الله التوابل كثيرة مع الجلبانه مع الحوت. نقطعها هكذا الظروفه باش نعدلها من فوق. تبارك الله. زعما جوج الريوس يطيب ولا؟ واخا ما نعمروش بزاف. المهم بيجي الطياب هو هذاك باش ما يفيتش لك. لا معنا باش نجبر الراس ثاني يطيب. هذاك الشيء اللي بغيت نقول لك، حيتاش الروز كيتنفخ خصو فين يطيب، خصو التيسع فين يتنفخ ويطيب. كنتي مطيبه فيها ياك؟ هذه طيات فيها هذا، عرفتي شنو هو؟ هذا الزيت، واخا عيت ما نحوك. حيتاش مع قليتي فيها الدجاج. لا، كنا كناكلو لا. فيه الدجاج، شباكيه. هي. كناكلو فيه كلشي، ودابا هذا واخا نحكوك، شوف. ما كيبغيش يحيد. هذا ما كيبغيش، واخا عملت الصابون بلدي وحكيت والو، يعني تحكي غير من داخل وشويه، يعني هذا مع خاصك داك ال produit ترقدوا ليلة كاملة هادي تحك. والله الا وعملت لك ال produit ديال اوني اللي كنت يا اوني. وما عمل له والو الصراحه. والله الا عملت ولا ما عملنا حتى شي حاجه. الرز اللي الحبة ديالو غليظة وكبيره. هو هذا. شو الناس كيعدلوا فيها البزرو بالقشره. انا نعدلوا بها بلا قشره. حتى جبل القشرة يقدر يكون مخبي فيه التراب ولا شي حاجه، كنظن. تخصلو باش كيتفتح. عاد بلا يحطو. حوت مالح. الملحة هذيك، هاد الملحة هادي زوينة، ماشي فحال الاخرين كيكون زعما كيملحوا بزاف. هذه الملحة ديالها ما بين وبين. كيعطي دابا الريحة. يا سلام. عطات الريحة زوينة. روس كيلو ونص. باقي لك منه. قلت لك الا شاطت راه مزيانه. زيدي نص كيلو، زيدي. درتي تما كيلو ونص، زيدي نص كيلو. عرفتي الطاجين قداش هنا كيبان صغيور، والله الا كيبان صغيور. شوف تبارك الله قداش بحال الطواجن ديال الخيرية تقول سعر. شوفوا اخوتي، ناري تحركت واحد العجاجه كتخلع والله العظيم. انتم شوفوا، عرفتي الصباح تصبت واحد الشتيوه ودابا عرفتي واحد الهواء كيخلع. شوف واحد العجاجه كتخلع، غطيح الشتاء الله يسر. شوفوا واحد الغمامة، واحد الغمامة كتخلع. يا السلامة يا ربي، يا ربي عطينا على قد النفع يا ربي، يا ربي السلامة يا ربي، يا ربي يا ربي. الشيشات مساكن ما عاد فين تدرقوا. شوفوا الداليه غتخلع من بلاصتها. شوفوا الداليه، شوفوا بالسلامة يا ربي يا ربي. شوفوا المخد فين ضرب طيرهم البرد. بالسلامة يا ربي. بالسلامة. والعجاجة وكما تشوفوا الله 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 الله. دابا الباكا ديالنا هي طيبة. تبارك الله والصلاة على النبي. طاجين. ولكن صراحة في الواقع ماشي الطاجين. البير. شوف في هذيك ما كتبانش بحال ما الواقع. كيبانش. تبارك الله والصلاة على النبي. ها انتم دابا شنو الناقصة؟ يعطيك هي هذيك الصحة. ناقصه عليك الكروفيت هذا اللي كيكون بالقشور هنا وهنا، والزروك ملي كيكون باقي بهذيك ديالو، بالقشره ديالو. زعما الزواق. الزواق. لا حنا اختي ما نزوقوش. ولكن الصوت على النبي. نزل تنهز معاك، نزل تما. اجي انا جات. انا جات. اجوز معايا. صلاة على النبي. الله الله الله. يا كنتو هتقسموا. سلام على رسول الله. شوف، انا قلت الخيباق الزيتون هذايا اللي يسقيها فاينه. دابا هذا باقي بلا قصام. اللي تشيناه. وهلا. هذيك منظرنا ثاني. شوف. خاصكم نقسم معاكم. والعين. اعطوني بعد الصياغ ديالي شي يخدم فيهم وشي يسقي. ونقسم معاكم. ياك انت اسمك السخي وكاري. لا، سميتو عبد الحي. يا علي سخيو كيف يضحوا عليك. ايوا انت ما تجي ما طريق مصفين والزيتون مع القسم مشي مع هذه بنقسمه. اقول له سيدي، واش هو سخي وكريم؟ واش هو عبد العلي ولا هو كريم؟ شوف شوف، حنا الدنيا نديو لها الحال والدنيا خليوها لك. كل عام نجيو نديو على الحال، نجيو نديو على العنب. دابا حنا كلينا العنب، طلعنا تبارك الله يكون سندو، ودابا تبارك الله مشي باقي فيها باش عاوتاني. شوف الزهر. ناكلو الزويت. طاب ولا. ولا كان شي بصح. عاود جينا. اختي، باقي الزويت هذا بلا قصة. شوفوا، عبد الخالق يقول دابا ما خصوش يقسم الزيتون، يقول بلاتي، يقول تقسم. يلا اجي. يلا. يلا يلا، زيد انت. زيدوا ضربوا طوال هنايا. صافي. ضربوا طوال. نحكم من واحد. بالنبي. الله. الزردة هذه. حما حطينا هنايا. محمد علي. هاي هاي هاي. شوف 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 شوف. تبارك الله عليك، عمره بالحوت. ايوا خير، الله يخلف عليك، الله يرضى عليك. اللي كلا شي حاجة بصحته. لا، الروز طلعوا ديك. مع الطاجين كيف 3 كيلو الحوت، تبارك الله. الحوت ثقيل. 3 كيلو، تبارك الله، هذا الخير. 3 كيلو الحوت. الله يخلف لك على حسب الضياع. هذا الخير. كان باقي خصو واحد ثلاثة. دابا هو ضرب تماره، قسم الزيتون كامل. عرفتي الحرارة اللي ضل فيها اليوم، الله يسمح. قسم الزيتون، قسم الزيتون كامل، برافو عليه. قسمت لكم الزيتون، ما انتم ترى انتم نطوا هذا في هذا ما كاين. عرطين. هذيك ديالي كبيره، هذه ديالي صغيره. مشينا عند القايد هالنهار. بالعكس، حنا اللي مشى لعند خونا ما مشى الفخله، اللي بقى عندنا عاود كذلك، الحمد لله. شي حاجة زايده، الله يسلمك. شحال المتتبعين يقولوا هذا عام كامل ديال قسم الزيتون. لا، حيت كاين اللي كان. قال لهم تبقى لا جاتو احسان قسمت له. ها اذا كوا هدار هدار. تكتب وحديك. لا، نيشان هما اللي كباقي صراحه. اللي كنا باقيين نقسم منا. ايوا صافي دابا. لا، واقسم منا. هما ما يعرفوش القسم، عاود درنا لهم هذه مع هذه. هذاك الشيء اللي كاين دابا، باقي صنع العاد نعيطوا له يكاتب ياك. يكتب لهم باش يريقلوا شغل ديالهم. هو باش خانا. صافي، باش ملي نمشيو بحالهم يكون كلشي مريقل ان شاء الله. اما حنا كنا كتبنا كلشي في الكاغيط، كل واحد عنده الكاغيط ديالو. دابا الزيتون صراحة الحباب عي هما نجاة واحسان كانوا باقين، لان المرة اخرى ما حضروش معنا. دابا عاوتاني قسموا الزيتون ديالهم، عاوتاني صاعي العادل باش نعيطوا له يجي ان شاء الله. دابا يدخل لهم ديك الزيتون. الزيتون ديالهم في الكاغط ويخرجوا من الكاغط ديالهم. دابا الزيتون ما ينقسم ما ينخدم، لما ينقسمش ما ينخدمش. ضروري خص كل واحد يقابل ديالو دابا. باش صافي. يقابل ويخدم ديالو. الشجرة بزاف. وصلنا الفلوس. ها.